السلام عليكم اخوتي احبتي، سلامي لكم من منطقة سان دوني. منطقة سان دوني هذه معروفة فيها جالية جزائرية بكثرة. اليوم رانا في شارع des Aubrais هنا بسان دوني، راح ندخلوا لهذا délices de la Casbah، le délices de la Casbah، يعني مذاق القصبة. ما شاء الله قايمين، شوف شغل البلاد، شوف شوف الله يبارك، قايمين بها الكسرة، المطلوع، حتى البوقه تاع تونس دخلوها هنا. رايحين نشوف نصور لكم شوية خوتنا، الله يبارك، شوف حلويات يعني. وعندنا خونا، السلام عليكم. السلام عليكم. واش راكم؟ عمي صالح. نقدروا نتعرفوا عليك؟ شنو جاي؟ لا شوقي من الجزائر. الله يبارك، الله يبارك. باب الواد. انا نشوف الجزائر العاصمه. العاصمه، نعم. حلويات هذه. حلويات. تسمى كلش، الله يبارك. كلش كلش. قول لي الجزيريه هذه، يقول لك الجزيريه الجزيريه. جزيريات هامليك. ولا مزيريات هذو؟ جزيريات هامليك. هذو الجزيريات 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 باللوز. هذو عندهم اسامي، تعرف اساميهم هذو؟ هذو les cravates noix، هذو les cornets pistache، هذو الجزيريات، هذو les pochettes و citron amande، هذو les barquettes، وهذو ما خلطت. خلطت، كاين بزاف عمي صالح، كاين شارع، كاين الله يبارك، الله يبارك. الله يسلمك. عندنا حبيبنا. اوه عمي صالح، السلام عليكم، الله يحفظك. ça va عمي صالح، لاباس bien؟ ça fait plaisir، راك في الحومه هنا. زي بالرومية. اه واش كي تدخل لهنا شغل راك في البلاد. ربي يقدركم ان شاء الله، تخاووا برك. والله غير با. ربي يحفظك، ربي يحفظكم ان شاء الله. امين ان شاء الله. تفضل عمي صالح. يا خويا هنايا ما شاء الله قاعة تاي كذلك، شوف. وين الطابلو عمي صالح؟ طابلو يا عمي صالح. شهداء. ساعة شهداء. داخل قلب اللوز هكذا. السلام عليكم. هذا خويا غريب. السلام عليكم حبيبي، واش راك؟ لاباس؟ راك قلب اللوز انا. عمي صالح ça va؟ الصحة bien؟ ولا واش طيب له ولا تعاونوا؟ انا نعاونوا. هيا قول لهم كلمة بالقبائلية. أزول فلاون، قلع نخدمها، كنت نتبريباراي قلب اللوز، نخدمها les gâteaux، les galettes هكا. ربي يعاونكم ان شاء الله. اللهم امين، يعطيك الصحة. ان شاء الله امين. كيف ديروا قلب اللوز هذا؟ قال لك سهل برك. ساهل عمي صالح، ماشي واعر، ماشي حاجة واعرة. كيف تبدا البداية؟ الناس على بالك دخلنا. نبداو نديروا السميد، نخلطوه مع السكر، نديروها في ال pétrin هذه، هاي اللي نخلطوه بالمزهر، voilà، نخلطوه بالمزهر هكذايا، نبيتوه، بعد غير غدوه من داك نعاودو نوليو ان شاء الله، نعاودو نبريباريوه هكذايا، نخدموه حتى يولي شغل معلق، شغل يلصق. ومن بعد نوجدو السنيوات تاعنا، ندهنوهم بالسمن، نديرو من تحت الحشوه التحتانيه، ومن بعد نديرو اللوز في الوسط باش يجي محشي، ومن بعد نديرو الحشوه الفوقانيه، ومن بعد نخدموه. voilà كيما كتشوف عمي صالح، نفتحوه هكذايا. لازم ديروه كي توجدوه لازم يدخل ال four direct. voilà، وتقطع عمي صالح. الحكمة وراهي في التقطع. ها تقطع تاعو عمي صالح. لازم يتقطع دوك ماشي كيطيب. يتقطع دوك وفي الطياب ومن بعد. قلب اللوز جبنا لكم رمضان يا جماعة الخير. اصحاب كندا والامريكان واستراليا اللي ما عندهم قلب اللوز. قلب اللوز عمي صالح ونفينيوه. هذا ما كان، ها باللوز. غير نكملو نفينيوه هكذايا، نديرو la finition تاعو باللوز، ومن بعد ندخلوه في ال four هنا direct. الله يبارك. ها هو ال four، فتح له ال four والناس. ال four يكون 220 230. voilà 220 219 راهي 219. ودخل direct voilà. غير يخرج العسيله هذيك، في العسيله كيف ديرها؟ ومن بعد غير يخرج ان شاء الله، قبل ما يخرج في نص الطياب نقطعوه باش يشرب، ومن بعد غير يكمل الطياب تاعو ان شاء الله. هاو ال sirop تاعو واجد، ال sirop واجد كذا، السكر والماء. عندكم يطيبوا كسره ثاني؟ وعندنا يطيبوا ما حبوش يهضروا، ما حبوش يهضروا، ما حبوش يهضروا، mais نوروا العجين تاعهم معليش. هاو العجين تاعهم voilà، هاك شي بريباريو الكسرة تاعهم. واش ديري لها مدام؟ واش ديروا لها؟ واش ديري؟ الزيت، الملح، ونخليها واحد 5 minutes، من بعد نحيها ونقصها تروبوزي شوية، كي تروبوزي واحد 5 minutes ثاني، من بعد نديرها طيب. الله يبارك، يعطيكم الصحة. الاخرى من هي راهي هنا، هيا كملها كملها انت. تاع البوراك، تاع البوراك. واه les briques نسوج كويت la galette farcie، نسوج كويت نديرو المحشيه، la galette farcie يعني galette محشيه، نديرو لها les poulets، la viande hachée، المرقاز، voilà. يانا aussi محاجب. محاجب légumes، محاجب viande hachée، poulet. Normalement يعني كل شيء. لا. رفيستوسي ما ديروش رفيستوسي. كاين رفيستوسي. فكرتني تاع بكري رفيستوسي. والله فكرتني. والله قالت تاع فايزه. الله يبارك. قالت تاع فايزه الله. ما حبست فيه روعه. ما حبتش حشمت. واش حبيت نقول لك عمي صالح، نهدي هديه كاع الشعب الجزائري، كاع الناس اللي في الغربة et tout partout، الانجليز، فرنسا، لا كندا، الشتات. الشتات partout، 48 ولاية. ونهديها بزاف لولاد حومتي، ولاد القبة، ولاد les عناصر وتيزي، 48 ولاية كاع، 48 ولاية ما نفرقوش من الشرق للغرب. نهديها كاع la famille تاعي. بالقبيليه. كاع يتكون خمنا وثمثنيو. اي حشمه تهضر. Voilà. وسلم عليهم بزاف بزاف. ربي يحفظك ان شاء الله. ربي يخليك. هاي انت. كي غادي تهدو يودواريو بوسلام village إزعتيطن اسنيني افو ديكرزن ان شاء الله. اسنيني اعطيكم الصحة، نخق في لون مليح مليح. وتيدنا هذو مرة tous les Algériens، tous les Algériens اكو ثنون اكو نسن مرة. واعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. ربي يحفظك خويا، ربي يعاونكم. الله يسلمك صلاح ويعطيكم الصحة. ولاد حومتي اللي تقول لهم انا اش نخدم، ها قلب اللوز، قلب اللوز. تعال عندي خويا نادر، عندي نادر ويشوفها. Oui، ها قلب اللوز. ويا خويا كي خلص الطياب تاعو ان شاء الله تزيدوا تشوفوا الوجه تاعو. Voilà، تشوفوا الوجه تاعو. كاين برا ليه؟ برا non مازال، خلصنا غير يوجد ان شاء الله. الجافه. حبيبنا زيد وري لهم الفيترينا عمي صالح. السلام عليكم، الله يعاونكم. السلام عمي صالح، ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يسلمك. يا خويا راهم دايرينها شغل البلاد هنا. قول ريحه البلاد. هنا في الحومه عمي صالح. هنا الله يبارك. قصبه يا خويا، القصبة. احنا نحبوا 48 ولاية. قصبه يحبوا كاع l'Algérie، ماشي قصبه قبايل كاع كيف. الله يبارك، الله يبارك. Essentiel DZ. صحتكم صحتكم صحتكم. الله يحفظك. كسره خلاص وقيله. كسره. استنى نشوفوا المطلوع. المطلوع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس، حياك الله. كيف اخبارك؟ الحمد لله. وحياك، شكرا لك. خير خير خيرات. ايش معنا طلب؟ والله هذه مباشرة للمتابعين في كل قارات العالم، الجالية الجزائرية. تقول الكلمة للجزائريين؟ لا. لماذا؟ امريكا ايوه. لا، كل العالم طبعا. لامريكا تكلم. كلمة؟ ايش تتكلم معاهم؟ سلم عليهم. الله لا يسلمكم. لا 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 لا. كيف انت على المباشر. كلمة. انت من العراق؟ Oui ها؟ انت من العراق؟ من العراق يمن. كلمة انت على المباشر للجزائريين، لان انت دخلت بيوت الجزائريين. تحيا الجزائر. ولا تحيا. تعز والله يا اصحاب القات. بابا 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 جايب القات معاك انت. ايه اصحاب الدروج، اصحاب الدروج. خويا عندكم انا ساندوني فيها ناس طيبين. هذا عمي وهيب وهيب عمي وهيب. هاي كسرة طابت، الله يبارك. راهي الحلا راهي تشايفين. ربي يقدركم ان شاء الله. ان شاء الله. وتاي كان كلش عمي صالح، كان لاتاي، كان واش بهم اليمن؟ اهل اليمن طيبين. الجاد c'est tout. ماذا جرى لك؟ حياتهم القات الجاد. هو هذا الدروج مشكلة. هذا عمي وهيب يمني. عمي صالح حاول. ما شاء الله ما شاء الله. ها عبد الله سلام، المخلوع المخلوع المخبور. ساعدكم ساعدكم. خويا واش هذا شهيتونا؟ هاك عمي صالح. خويا هذا خويا شوف. هاولي كاين رفيس، كاين واسمو هذو البراج، برجه المبرجه تاع البرج، كاين المسمن. الله يبارك الله يبارك. كاين كلش. الله يبارك. اخر كلمة واش تقول للناس اللي يشوفوك؟ انا اللي نقول للناس كاع الجزائريين مرحبا بكم، خوتنا اللي هنايا واللي راهم في الجزائر ثاني. نعم. وش نقول لكم يعني يحيى كاع الشعب الجزائري، هذه هي. وكما نقول لك روحوا مرحبا بكم كاع كيما راكم، ورانا هنايا. اللي يحب يدير عنده معراس ولا اللي يحب يدير n'importe حاجة يجي لهنا يتفضل ونديروا له un prix تاع خاوتنا. بالمناسبة نحيي اختنا فايزه. الله يسلمك. صح. لو ما نعم تفضل. الكلمة طيبة. كمل. Oui يا تحية الجنرو. والله. اي ليه لماذا؟ الجنرو حق تاع شكون الجنرو هذا؟ واش الجنرال تاع السكر ولا تاع القهوة؟ ضرب القاتل، القاتل ضرب القاتل. ايوه خزنت القاتل. القاتل هذا سمعت القاتل. الدرك. واش به هذا؟ زيد هضر معاه، هذا مشتري ديالو. على المباشر. السلام عليكم. السلام عليكم. Je passe le bonjour à toute l'Algérie. شكرا شكرا. هذا ما في جيش عليه مشتري. ربي يحفظك ان شاء الله. Donc et surtout à toutes les Kabyles et Tizi Ouzou et Nes de Béjaïa. 48 ولاية يا خويا. دقي وقي. خونا ربي يحفظكم ان شاء الله. بارك الله فيك فايزه. هذا الطاجين كبير هذا، الله يبارك. هذا الطاجين مش كيما البلاد صغار مساكن. كان في القسره. يا ربي يقدركم ان شاء الله. ان شاء الله هذه هي. ربي يقدرك ان شاء الله. اختنا فايزه ما عمش تبان حشمت. خويا ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يسلمك. بالمناسبة نحيي اصحاب القات. القات صوره الله يسلمك. قال له عمي علي عبد الله صالح. يا عبد الله صالح مكبور. انتهى خلاص. ماتوا مات. ضربوه قتلوه. الله في روحك. الله في روحك. الله ينورك وسالنا كاع les Algériens والحمد لله كي راكم bien وربي يحفظ البلاد. امين امين. خوا خوا. السلام عليكم. يعطيك الصحة عمي صالح. الله في روحك المرة الجاية ان شاء الله. الله يسلمك صحة. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.